الله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. سبحان الله. اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. سبحان الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله
هو الله الخالق البارئ المصور هو يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله